ما زلنا مع خليفة رسول الله ورضي الله عنه وأرضاه سيدنا أبو بكر الصديق ورضي الله عنه وأرضاه. إذا أردنا أن نعرف كيف كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم لنستمع كيف دافع عن الحبيب صلى الله عليه وسلم من كلام سيدنا علي بن أبي طالب، يخبرنا رضي الله عنه وأرضاه فيقول: قام خطيبا سيدنا علي بن أبي طالب، وقف في الناس وقال: يا أيها الناس، من أشجع الناس؟ يسألهم، فقالوا: أنت يا أمير المؤمنين، يقصدون سيدنا علي بن أبي طالب، كان هذا في زمن خلافته. ناداهم: يا أيها الناس، من أشجع الناس؟ فقالوا: أنت يا أمير المؤمنين. فقال رضي الله عنه وأرضاه: أما إني ما بارزني أحد إلا انتصفت منه، ولكن هو أبو بكر رضي الله عنه. إن جعلنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم عريشا، فقلنا: من يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يهوي عليه أحد من المشركين؟ العريش مكان يجلس فيه، مرتفع يجلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم ومعه من يحميه في الغزو، لكي لا يغير أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم يجب أن يكون هنالك حرس. كل الجيش، جيش العدو، سيقصدون هذا المكان. الهدف الذي يقصده الجيش المعادي هو العريش. لماذا؟ لقتل الحبيب صلى الله عليه وسلم. فوقف الصحابة، يقول سيدنا علي رضي الله عنه: فقلنا: من يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يهوي عليه أحد من المشركين؟ فوالله ما دنا أحد إلا أبو بكر رضي الله عنه، شاهرا بالسيف على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يهوي إليه أحد إلا أهوى إليه، فهذا أشجع الناس.